الراجل اللي بجد هو اللي بيحترم أي ست في حياته. كلنا شفنا مسلسل اسمة العدل وشفنا بابا مريم. شفت بنات كتير قوي بتقول يا ريت ده كان بابا. كل بنت وكل أخت بتتمنى أب زي ده أو أخ زي ده أو زوج زي الأب الحنون ده. الراجل اللي بجد هو اللي بيحترم مامته وبنته وأخته وأي واحدة ست في الشارع مهما كانت حتى لو ما يعرفهاش. جبتي الكلام ده منين؟ الرسول صلى الله عليه وسلم قال خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. انت متخيل ان الرسول قال ان الخيرية بان انت تكون حنون على اختك، تجيب لها هدية بدون مناسبة، تديها حنان علشان ما تطلعش بره اي حد يقول لها اي كلمة هي محتاجاها تروح جري وراه. كلنا شفنا مريم بعد الطلاق، ست قوية قدرت تقف على رجليها، ما وقفتش عند لحظة الطلاق. بتتوجع بس عارفة ان وراها ظهر وسند، مش هيرضى ان دموعها تنزل زي باباها واخوها. السؤال المهم لكل اب، ايه اللي يمنعك ان انت تكون اب حنون؟ ايه اللي يمنعك تكون سند وظهر لكل اخ؟ ايه اللي يمنعك انك تكون اخ حنين على اختك وتكون سند وظهر ليها؟ غير ان دي معتقدات وافكار غلط عن الرجولة. الرجولة صوتي عالي، بزعق، تسمعي كلامي بالغصب، لكن انت عارف لو اديتها الامان وكنت سند وظهر ليها هي تسمع كلامك من غير اي حاجة. لكل اب، حضنك لبنتك ده درع ليها من الدنيا ومن الحياة ومن اي حاجة في الدنيا. ولكل اخ، الكلمة الحلوة والهدية لاختك هي دي اللي هتحميها من اي علاقة غلط.